يعني ذكوري. بحب شوفك انت ومنى واصف عم تلعبوا شيء. يا يعني قلبي. بجيلين، انا j'ai eu من la chance كان جيلين. عندي الفرصة اصلا. ايه، صح. لعبنا بسمرة بس ما صح. كان مع بعض. جيلين، وبحب شوف كيف شو بتطلعي إلي الشرف انا اني اوقف قدام منى واصف. بحب شوفك انت وديما اندلف ايه مثلا. هلا كتار طبعا، مع احترامي للكل.